مساء الخير على كل المشاهدين ومتابعين صدى البلد. احنا النهارده بنرحب بيكم. النهارده احنا معانا فنان شاب قدر يقدم الصراحه كل الادوار الرومانسيه والاكشن والسايكو دراما، سواء في السينما او في التلفزيون. وفي موسم عيد الاضحى هو كمان بينافس بفيلم مهم جدا اسمه الغساله. معايا ومعاكم النهارده الفنان احمد حاتم. برحب بيك يا احمد. ازيك يا صبري؟ اخبارك ايه؟ تمام الحمد لله، ربنا يخليكي. انا ببارك لك طبعا وبقول لك في البدايه كل سنه وانت طيب. والنهارده انا وانت عارفه ان طيب. انت بتنافس بفيلم مهم جدا اسمه الغساله، عايزاك تدي فكره عنه للجمهور. يا رب يعجبك، يا رب يعجبكم كلكم، يا رب ان شاء الله. فيلم الغسالة فيلم مهم جدا لأسباب كتير بالنسبة لي. آه من أهمهم التعامل مع شركات أول مرة أشتغل معاها، شركات كبيرة جدا في الإنتاج السينمائي في مصر. شركة نيو سنتري وسينرجي وشركة أفلام مصر العالمية. وأول فيلم أشتغل فيه مع أستاذ محمود، وهو أستاذ محمود حميدة يعني. شخصية عزيزة عليا جدا، يعني شخص قريب مني جدا يعني. فبالنسبة لي إن أنا آسف على اللي بعمله. بالنسبة لي إن إحنا هنشتغل مع بعض فيلم، ده خطوة كانت مهمة جدا بالنسبة لي، وإن شاء الله ما تقفش عند الفيلم ده يعني. الناس غير استغربت بقى قوي يا كده. احمد من فكره اسم الغساله، يعني الناس متخيله ان انتوا بتعلنوا عن غسالات، يعني في ناس عماله يعني في الكومنتات بيقول لك انتوا بتعلنوا عن غسالات. طب هو ليه اسمه الغساله؟ يعني دي من الكومنت اللي جايه دلوقتي. هي الغسالة باختصار يعني هي عنصر اوبجكت يعني، مهم ومحوري جدا في حدوتة الفيلم، امم. مرتبطة بالشخصيات اللي جوه الفيلم كلها. وهي عنصر مهم جدا، هو اللي بيحرك أحداث الفيلم يعني. فلما أي حد هيتفرج على الفيلم، ولما التريلر ينزل، هو نازل بكرة غالبا إن شاء الله. هو لما التريلر ينزل إن شاء الله هي كبير شوية، هيوضح أكتر الفكرة. احمد، انا سمعت كمان ان الفيلم بيدور احداثه في 3 ازمنه، هل ده فعلا؟ بصي، مش يعني هسيب جزء كده للمتفرج يكتشفه في الفيلم، مش هقوله لك بالظبط، ولكن في لعبة كده ليها علاقة بالغسالة. آه، وهتبقى محتاجة شوية متابعة يعني في الفيلم عشان تبقي فاهمة احنا بنعمل ايه بالظبط. فهسيب ده للمشاهد برضو ايه يكتشفه وهو بيتفرج على الفيلم على بعض. طيب انا عايزه اتكلم شويه عن شخصيتك، اكيد هتقول لنا انت بتعمل دور اسمه ايه، شخصيه شكلها ايه. مش عايزين نحرق الفيلم اهو. بعمل دور اسمه عمر، مم. دكتور في كلية علوم، بيحاول يصنع حاجات طول الوقت شغلاه، وبيجرب على فريند حاجات كتير وكده. آه، عمر عنده علاقة بواحدة بيحبها من هو طفل، مم. وعلاقتهم دي باظت من هو طفل. اه. فهي بقى طول الوقت شايلة منه من ساعتها يعني. فأنا بحاول طبعا أحكي لك كل حاجة من غير ما أحرق لك حاجة. فتقريبا أنا كده حكيت من غير ما أحرق حاجة، خلاص بقى. وعمر عمر بقى. آه، يعني عمر كلمنا عن تفاصيله اكتر. انت دايما الصراحه بتفاجئنا، يعني مش بتعتمد بس على الكوميديا، لا لازم تعمل. لا أفاجئك، لا أفاجئك، ما تقلقيش. مش جاي أهزر يعني، مش جاي ما أفاجئكيش يعني، أكيد جاي أفاجئك لازم تفاجئنا. طبعا. عايزه اخد كومنت من سلمى بتقول لك انا مبسوطه جدا ان انا اشوفك انت وهنا ازاي التاني في فيلم. احنا كنا بنحب فيلمكم قوي قصه حب. الناس مبسوطه طبعا ان انت وهنا تاني، ده تاني تعاون، صح؟ طبعا. وإن شاء الله ما يبقاش يعني تاني تعاون بس. هنا موهوبة وشاطرة جدا جدا جدا، وخلاص يعني أنا الناس كلها بتحبها والناس عارفاها يعني. فمش محتاج أتكلم عنها يعني، بس حقيقي أنا بحب أشتغل بقى معاها، ده البارت بتاعي. هي شاطرة ومجتهدة جدا، وعندنا بنفهم بعض بسهولة ونفسي نعمل حاجات أكبر، وطول الوقت حاجات مختلفة أكتر وأكبر يعني. ده حلو قوي. الناس برضو شافت معاك، شافت على السوشيال ميديا فيديو بيجمعك بالفنان محمود حميدة. هل انتوا كنتوا جوه كواليس الفيلم؟
بس هو ملوش دعوه بالفيلم، بس هو كان اثناء تصوير الفيلم واحنا مستنيين كده مشهد بيتصور يعني. مم. هو كل ما نتقابل في التصوير يعني عندنا شويه تفاصيل كده، منها ان هو بنقعد نقرا شويه قصص وشويه اشعار وحاجات كده. انت بتحب الشعر يا احمد صح؟ بالصدفه. ايه ده؟ بتحب الشعر، انا عارفه انت بتحب اه، الشعر. جدا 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 جدا، ما هو ده سبب برضو يعني رئيسي. وبالصدفة إيمان بنته صورتنا، يعني أنا ما كنتش واخد بالي أوي. ف... فبس فنزلته. طب هو يا ترى بيقدم دور والدك ولا بيقدم دور ايه؟ معايا نزلت جزء يعني. احمد هو. ايوه تمام. يا ترى يعني انت مجيد. جمعك اكيد كواليس كتير مع الفنان محمود حميده. في البدايه انا عايز اعرف هل هو هيقدم دور والدك، وعايز اعرف كمان ايه اللي استفدته من محمود حميده. هو طبعا فنان كبير جدا، بس انت اكيد ليك تفاصيل خاصه معاه. طبعا. وهو مش بيعمل دور والدي، وبيعمل دور والدي في الفيلم أستاذ بيومي فؤاد. اه، ظهر من البرومو فعلا وانت بتقول له بابا. تمام. امم. اه، ايوه ايوه. انما علاقتي بأستاذ محمود في الفيلم علاقة مختلفة تماما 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 يعني. آم، بس ده اللي علاقة بعلاقتي، استفدت منه كتير. لا يعني هو من القلائل اللي تاخدي منهم خبرة يعني بجد، أو القبائل اللي أنا كمان شفتهم واتعاملت معاهم، اللي آخد منه خبرة بجد عملية وثقافية أكتر يعني غير اللي عمله بنفسه السوليد. يعني في حاجات بينقلها لي كتير ليها علاقة بحاجات قراها، حاجات كان بيدرسها، حاجات كان بيعملها. ف لا طبعا يعني بستفاد منه كتير، بستغله يعني. عايزه اقول لك في تعليق من محمد بيقول لك انا مستني الفيلم جدا وهدخل اشوفه. بيقول لك كمان هو الفيلم قالب شويه على الفانتازيا ولا كوميدي؟ يعني هو بيسألك هو فانتازيا ولا كوميديا؟ هو فانتازيا قبل أي حاجة، مم. فيلم من نوع الفانتسي يعني. آه، وفي يعني بطبيعة الحال الفانتازيا من طرق التناول بتاعتها هي الكوميديا، يعني لأنك بتعمل شيء خيالي صح؟ يعني مش منطقي شوية، مم. فبيتعرض لمواقف مختلفة، فالمواقف دي ممكن جدا تبقى كوميدية. ف... فطبعا هو فانتازيا كوميدي نوعا ما. يعني ده وصف الفيلم يعني. احمد قبل كده شيكو وهشام ماجد واحمد فهمي قدموا شهير وبهير، وقبل كده برضو احمد مكي قدم النوع ده من الافلام، النوع الفانتازيا الكوميدي. انت مش متخوف ان يحصل اي مقارنات بينك وبينهم؟ أه... لا طبعا، لانه هي عايز برضه نحسن الله. تاني حاجه، الافلام دي لازم تفضل تتعمل. الافلام دي صحيح. مش هتفضل لا، لازم يفضل في افلام كتير بتتعمل كنوع يعني. و... و... ولا هو الفيلم شويه مختلف، وعلى مستوى الصوره والتكنيك هو فيلم شويه. لا يعني التناول بتاعه مش راح في السكه الكوميدي بتاعت الافلام اللي انت ذكرتيها قوي. يعني اه. دي افلام كسرت الدنيا، افلام مم. كوميدي من العلامات يعني، اللي انت صحيح. سمير وشهير وبهير وطير انت، دي من العلامات يعني. بس هو مش مش بالتناول الكوميدي ده، هو شويه التناول بتاعه سيريس عن كده. فهو هيبقى مختلف، ويا رب بقى يعجب الناس ويكسر الدنيا زي الافلام اللي انت قلتيها. ان شاء الله. عايز ان شاء اسالك الله. كمان انت كنت بتصور في وقت يعني موضوع الكورونا كان منتشر بقوه جدا، وكان لسه الفيروس في الاول. قول لي كنت بتاخد احتياطاتك ازاي، وهل تخوفت من الاجواء بشكل عام وانت بتصور، ولا مرت على خير؟ هي الحمد لله مرت على خير. لا طبعا،
الحمد لله يا رب، الحمد لله. بس كانت فترة صعبة جدا جدا طبعا. احنا ابتدينا الفيلم قبل الموضوع اللي ظهر ده بتاع كورونا. ده تقريبا. وقفنا طبعا بعد ما الدنيا بقت كلها في حظر وكده. خصوصا ان احنا ما كناش بنعمل مسلسل في رمضان، فعندنا ميعاد، واحنا كان عندنا مساحة ان احنا نقف شوية. وقفنا فعلا ورجعنا صورنا بعد رمضان. كملنا، كان باقي لنا 4 ايام تقريبا كملناهم. واحنا بقى واخدين كل الاحتياطات اكيد. كان الموضوع صعب، خصوصا بعد فتره انت قاعد فيها في البيت او عازل نفسك، طبعا. فجاه بتنفتح. فالناس كلها كانت خايفه والناس كلها كانت واخده بالها. ممكن بس في لحظات زي الاحتفال باخر يوم تصوير غصب عننا، لان ده اخر يوم فكلنا اتجمعنا نتصور صورة التورتة زيه زي أي فيلم، عشان في الآخر الحاجات دي بتعيش والحاجات دي هتفتكرها. فغير عكس كده يعني، او غير كده احنا طبعا كنا واخدين بالنا جدا. صحيح. نادية شريف بتسألك، بتقول لك كريم قاسم يا ترى حالته الصحية دلوقتي عاملة ايه؟ هي طبعا بتطمن على كريم من خلالك، يعني كان جاله طبعا حضرتك عارف فيروس كورونا. لا كريم النت. زي احمد الفل. كريم احمد عامل هنعيد ايه؟ السؤال ده تاني. احساس بايخ جدا الناس بتكلمني. معلش. انا كنت شريف انا بتقول، معاكي ولا فصل؟ يا نادية شريف اه بتسألك، بتقول لك أخبار حالة كريم قاسم إيه؟ إحنا عارفين اللي كان عنده تمام انا كورونا، سمعت. بس طمنا عليه. لا كريم زي الفل. الموضوع كله كان يعني اسبوع كده هو حس فيه ان هو تعبان وعزل نفسه تماما في البيت لوحده حتى بعيد عن اهله. و... وما كانش بيشوف اي حد. و... وبعد كده بعد حتى ما خف فضل عازل نفسه شويه صحيح. وبقى زي الفل وبيتنطط خلاص بقى. الحمد لله على خلاص سلامته طبعا، والحمد لله على مش سلامة ملاحقين أهله عليه. وأولاده، يعني كل لا المرض اللي عايز. الله يسلمها وهو زي الفل. عايزة أسألك بقى، أنتوا قدمتوا أوقات فراغ، يعني كل الناس مستنية الجزء الثاني وأنا أولهم، يعني الفيلم ده كان علامة مهمة جدا في السينما، وكان ليه انا طبعا. اعرفك من الجزء الاولاني يا سمر. طيب. الجزء الثاني آم، اللي هل في تحضيرات ولا الموضوع وقف؟ يعني انت كنت قلت لي من فتره ان انتوا بتفكروا تعملوه. مم. الجزء الثاني يعني مضيناه فعليا مع استاذ هشام عبد الخالق. حاجه كويسه طبعا. اه استاذ يعني منتج كبير طبعا. طبعا ممكن و... تفهم. وان شاء الله هيتنفذ بشكل يليق يعني. بس احنا لسه متوقفين في مرحله السكريبت الورق عشان نطلعه بالشكل اللي انت مستنياه ده. هو بس يعني واخد وقت واخد وجهات نظر ومناقشات كتير. بس ان شاء الله يعني الفتره الجايه دي هيبدا يوصل للفاينل درافت بتاعه وبعديها نقدر نكمل البروسيس يعني. السيناريو بتاعه خلص ولا لسه في مرحله الكتابه؟ لا لسه بيتكتب. لسه بيتكتب. امم انت مم. عارف اللي كله منتظره اكيد طبعا. عايز اسالك كمان عن فيلم التاريخ السر الكوثر مع الفنانه ليلى علوي. احنا شفنا صور بتجمعكم سوا، مم. فانا مش عارفه انت متواجد في الفيلم، يعني كلمنا عنه برضه. فيلم التاريخ السري الكوثر من إخراج وكتابة الأستاذ العظيم محمد أمين. وأنا بحب أستاذ محمد أمين جدا. طبعا. يعني الناس اللي ما تعرفش أستاذ محمد أمين، هو عمل ليلة سقوط بغداد وفبراير الأسود وفيلم ثقافي، مجموعة وبنتين من مصر، مجموعة أفلام كلها مختلفة ومميزة يعني. أنا كان نفسي أشتغل معاه جدا، وده السبب الأساسي إن أنا عملت فيه الفيلم. هو الفيلم ظهور معين يعني كده، مش بعمل فيه دور ضيف شرف محوري أو مثلا. مهم خالص. ضيف شرف يا مش احمد. دور محوري. إيه؟ ضيف شرف. فندم بتقدم دور ضيف شرف. وسام. يعني ظهور كام مشهد يعني. آه
لاني حبيت اكون موجود في الفيلم ده. الفيلم حلو جدا، مكتوب حلو جدا، فيلم مختلف مهم، موضوع كان مهم في الفتره الزمنيه. كمان هو بيتكلم على فتره في الثوره، بس من وجهه نظر مختلفه تماما عن فكره الثوره نفسها. هو بيحكي حاجه جوه الموضوع بس من منطقه تانية يعني. فهو هيبقى مناسب كان كمان مناسب من كام سنه، وهو قريب من الفتره دي اكتر يعني. بس انا شايف ان هو التناول بتاعه مختلف لدرجه انه ممكن يتعرض في اي وقت، مش هيبقى مشكله. حلوة جدا. احنا في انتظاره طبعا وفي انتظار كل اعماله. عايزه اسالك برضو يا احمد، توقعاتك ايه للسينما، وتوقعاتك اللي الناس هتروح دور العرض تاني ويشوفوا الافلام ومش هيكونوا خايفين انا في خبر النهارده لسه بنعلنه ان الفيلم الغسالة نازل في العيد ان شاء الله، كمان اسبوع يعني بكتير. معنى كده ان احنا خلاص يعني واخدين الريسك بتاع نزوله في العيد. اتمنى طبعا السلامه والصحه لكل الجمهور اللي هياخد الريسك ده ويبدا ياخد الخطوه دي ويبدا يروح السينما. واتمنى اكتر نجاح الفيلم، واتمنى ان النسبه الناس اللي بتروح اللي هي 25% 25% تزيد شويه. اتمنى لو الدنيا تمام تزيد شويه، مواعيد على الاقل الحفلات تزيد شويه، عشان في افلام كتير عايزه تنزل يعني، والصناعه عايزه ترجع واعتقد الحياه تدريجيا بترجع لطبيعتها، ودي خطوه مهمه جدا في رجوع الحياه لطبيعتها. وان شاء الله يكون فيلم الغساله بيساهم في ده، مش العكس، ويحافظ على سلامه الناس، ودي اهم حاجه. واعتقد دي كان اهم حاجه، هم كمان صناع العمل يعني. وبس، ويا رب ينجح ويكسر الدنيا. احمد، مفيش اعمال تانية بتحضرها، مسلسلات، افلام، تقول لنا عن اي خبر حصل لينا؟ يعني ممكن ابقى يعني ان شاء الله يبقى في فيلم باذن الله يعني، باذن الله. يعني هو لسه مش اكيد بس هو غالبا يعني. في فيلم هيجمعني ان شاء الله بالاستاذ محمود حميده. ايوه. وكاست كبير جدا مهم، بس لسه يعني ما فيش تفاصيل قوي. ولا اي تفاصيل طبعا. وان شاء الله يبقى فيلم محترم قوي قوي باذن الله. ان شاء الله يا احمد، انت كل اعمالك جميله واحنا فعلا بننتظرها طبعا. احمد، اخر حاجه احمد اخر حاجه هقولها لك، عايزاك تعيد على جمهورك ولو عايز تقول رساله لحد في عيد الاضحى. ماشي. كل سنه وحضراتكم كلكم طيبين، وربنا يا رب يعني يزيح عنا الغمه دي، ويا رب الناس كلها ترجع لحياتها الطبيعيه بهدوء، من غير توتر او من غير يعني. انا خايف من فكره كورونا والحجر والناس بقت خايفه تتعامل مع بعض وتسلم على بعض. انا خايف ان الموضوع ده يسيب فينا حاجه، بمنتهى الامانه يعني. نفسي نرجع لطبيعتنا ونرجع نطمن لبعض ونسلم على بعض ونرجع. مبقاش حد بيسلم، خلاص بقينا بنجري من بعض. يعني اتمنى حقيقي ان يا رب طبعا الغمه تنزاح، واتمنى ان احنا نقدر نرجع لده بسهوله، واتمنى الفيلم ينجح في العيد ويكسر الدنيا طبعا ويعجب الناس قبل اي حاجه. وبس. متشكر ليك يا سمر جدا. متشكره جدا يا احمد. احمد حاتم كان معانا، ولو عايزين تشوفوا اللقاء بالكامل هتشوفوه على موقع صدى البلد. انا بشكرك يا احمد جدا ونورتنا، وبشكر كل المتابعين الحوار الجميل ده، وكل سنه وحضراتكم طيبين. كانت معكم سمر سعد، وشكرا لحضراتكم.